السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمشاهدين والمشاهدات الكرام. هذا قفطان، قفطان col V، الزواقة نزلت حتى لتحت. والبيت بالعقيق شي حاجة رائعة. الجناب فتحي ديال الجناب طبعا مطروزين من هنا ومن هنا. كمان 4 ضفير طرزة في الظهر، الظهر فيه الطرزة البيض، شي حاجة رائعة. يلا انا على الحكومي كيقولوا راه القفطان ديالنا، قالك القفطان ديال الجزائر، ما عرفت مين جاهم ديال الجزائر، لكن نهضروا في الواقع قفطان مغربي. أطيبوا برهانكم إن كنتم صادقين، لكن كنتم صادقين أروا لينا، خليني من المواقع، عطيونا الواقع، شي حاجة رائعة. أرجو أن تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا، شجعونا باش نزيدو نوصلو القفطان المغربي إلى العالم، شجعونا تشجيعا للصنع التقليدي المغربي فضلا وليس أمرا، وشكرا لكم.